السلام عليكم، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم ان شاء الله وجدت معكم المسمن بالزيتون وبالنكهه ديال الزعيتره، تيجي الصراحة مورق وبنين. بقاو معايا تشوفوا جميع المراحل وطريقه التحضير. بسم الله على بركة الله. عندي هنا واحد جوج زلايف ديال الفرص من طبيعة الحال غربلته، وهنا واحد نص زلافه ديال القمح هانتوما تتشوفوا. غندير معاه واحد باكية ديال الخماره، بسم الله، وشوية د الملحة، غير شوية ماشي بزاف. صافي انا غنعجنو في العجانه. انا ما درت لا سكر لا والو، درت مليحة صافي وواحد الخماره. غادي ندير الماء على حسب الدقيق اللي عندي. صافي ان شاء الله غادي نعجن. صافي هانتوما كتشوفوا انا عجنت العجينة ديالي. صافي تتجمعوا الدقيق وصافي، ماشي ضروري تعجنوها بزاف. ندير عليها شوية ديال الزيت ونغطيها بالسلوفان ونخليها واحد 10 دقائق ان شاء الله. نتوما تشوفوا القوام ديالها، ما تديروهاش قاصحة وما ديروهاش رطبه بزاف. العجينة ديال المسمن عادية، كلشي كيعرف المسمن الصراحة، غير بنادم ولا وطريقته. صافي غندير عليه السلوفان. غنخليها واحد 10 دقائق ونرجعو. صافي دابا غنخدمو الحشوه ان شاء الله. من بعد ما خليت العجينة ديالي ترتاح، عندي هنا الزيتون راه طحنته، الزيتون الكحل ديال الماكلة، غير جبتو وحيدت ليه العظم وطحنته. غندير معاه شوية الزيت البلدية، هنا عندي زعتره كما تشوفوا اللي ما عارفهاش، هذه هي زعتره مولات العواد، والاخر الغليظ اللي عنده هذه الورقة الغليظة راه الزعتر. كاين اللي ما كيفرقش ما بين زعتره والزعتر، هذه هي زعتره مولات العواد، باش اللي بغى ينسم حاجته يعرف شنو يدير. هذه هي اللي درت، حيدت ليها هكا من العواد، حيدت غير هذا ديالها صافي. وهاد العواد كيتلاحوا، وهادو درتهم هما هادو. هذه هي زعتره باش كنسم انا، كتعطي واحد النكهة الصراحة ولا اروع، تتجي خطيرة في هاد المسمن. نحاولوا نحيدوا ليها هاد العويدات ما يبقاوش، باش ما يقطعوش لينا العجينة ديالنا. صافي غنخلط كلشي، نخلطهم مع هاد الزيتون ونخليهم حتى هما يرقدوا واحد شوية، غير على ما تكمل ليا ديك 10 دقائق ديال المسمن، باش تيطلق حتى هو واحد شوية في ديك الزيت. صافي ان شاء الله غنرجعو نخدمو المسمن. صافي من بعد ما ارتاحت لينا العجينة، هانتوما تتشوفوا تبارك الله راه مع الصهد دغيا طلقات. صافي غنكورها دابا، غنكورها على حسب نتوما اش بغيتو، بغيتوهم كبار بغيتوهم صغار، دائما تكور على حسب كل واحد. اللي بغى يسربي راه تيديرهم كبار، ايوا اللي بغى يعطي الخاطر ويجيو زوينين راه تيكونوا صغار. صافي غنبقى عليهم هكا باش ما نطول عليكم الفيديو حتى نسالي. بسم الله. صافي ملي ساليتهم في التكوار راه ما خليتهم يرتاحوا ولا والو، انا غادي نبدا ان شاء الله. كما قلت لكم مع الصهد دغيا كيطلق، ما كيكونش، ما تحتاجوش تخليوهم يرتاحوا. ساليو التكوار ومع معجونه نيت، واخا ما عجنتهاش بزاف ولكن طلقات. اللي تيكون البرد اللي كتكون الصراحة خصك تخليهم تيرتاحوا اكثر. هي الملوي ضروري خصو يرتاح، تغطيوه تيرتاح. اما المسمن لا، المسمن نتوما خدامين وكطيبوا. بسم الله. ما تنساونيش باللايك واشتراك للقناة وفعلوا الجرس. صافي انا دايرة المقله كتسخن، انا غادي نبدا الطياب ان شاء الله. صافي غير تكملوا واحد الجوجات ولا ثلاثة تتبداو الطياب، غير على ما تطلق ديك الاولانية شوية وصافي. صافي هذا هو الجهد، ما ترققوهمش بزاف باش ما يتحلوش، هكا شي شوية خليوهم شي شوية غلاض. بسم الله. صافي هادو طابو غنحيدهم، وحاولوا تغطيوهم. المسمن العادي واخا ما تغطيش، ولكن هادو ضروري يتغطاو الصراحة، غطيوهم باش كيجيوكم مرطبين. بسم الله. صافي من بعد ما ساليت المسمن ديالي، ها هم نتوما كتشوفوا، ها تبارك الله تيجي لذيذ، يستاهل التجربة، جربوه وغترحموني عليه. تيجي الصراحة زوين بهاد الزيتون وبهذيك النكهة ديال الزعتره والزيت البلدية، راه كلشي زوين. انتما كتشوفوا المسمن راه درت فيه القمح، ما درتش غير الفرص بوحدو، الصراحة تيجي زوين. انا ولادي ما حدي انا تنطيب وهما تيهزو ياكلوا كاع، ما تيخليوني نكمل. وحتى نتوما كنتمنى يعجبكم ويعجب وليداتكم. وانتم تتشوفوا الكمية اللي درت، الصلاة على النبي، راه ديال الناس اللي كتار ماشي الناس اللي قلال. ديروها هكا بالصحة والراحة الكوتي. هانتوما تتشوفوا من الداخل راه داير محلول، ماشي زعما ما قاصح ما والو، تيجي رطاب زوين. غير غطيوه ملي تكونوا كطيبوا وراه تيجي الصراحة اروع ما يكون، لذيذ. عاد ما تهزوا المسمن وتاكلوا به الزيتون، ها هو في وسط النيت، غير هزوه تاكلوه ان شاء الله غيعجبكم. ما تنساونيش باللايك واشتراك للقناة وفعلوا الجرس، وتبارك الله عليكم، نهاركم مبروك.